طبعا شباب، قطعت الصوت من هذا الفيديو لانه لما دا نشره كتب لي محظور، فاعذروني، بس هذا الفيديو ما راح يبين عندكم الصوت. خرب ان هذا عباله اغنية. لك بابا، هذا قرآن، هذا قرآن. لا حول ولا قوة الا بالله. شباب، اذا تريدون انزل فيديو عن هذا، اسكت اسكت اسكت. شباب، اذا تريدون انزل فيديو عن هذا العينتين كتبوا لي بالتعليقات. يلا خلينا نشوف الفيديو الاخ. وقت المغامرة بصوتي، هو وقت المغامرة، ها قد حان، سنسافر لأبعد مكان مع جيك ومع فين، يحلو وقت المغامرة. صراحة صوتك يلعب النفس، يلعب النفس. الفيديو الاخ. انت تحب الله؟ طبعا احب الله، شلون ما احب الله؟ غير هو ربي، شلون ما احب الله؟ وليش هو ياها ما يحب الله؟ ياها ما يحب الله؟ غير هذا الله الخلقني والخلقكم كلكم، طبعا احب الله، فديت. شباب، باع شفايفه تقوم سوي بوتوكس. لو سوي شي انت تشفط، انت تتوزع بوسات انت، ها بس ارجع. انت شي خاصك مني؟ انت شي خاصك مني؟ كتب لي بالتعليقات اسوي الجزء الثاني. مرتي بخاطري فكرة، عبرتي ظلت الذكرى، نسيت الحزن شوقا للغد الأفضل، ظروف قد قطعتيها فينا البعد عن فيها ونسينا. يعني اني اخلص من وقت المغامرة يطلع لي دروب ريمي بصوتي. يعني بس هالدافع، انت ما تبطل من سوالفك، ما تبطل من سوالفك. ديك الخرا، الخرا، وانت صوتك اخرى من هذا. بس كتبوا لي شباب اعزائي الجزء الثاني. اسكت اسكت اسكت، صوتك يلعب النفس. راح اغسل احسن لي.